سي كريم غادي تعالج موضوع زبل، غادي تحصل وتهبل. اكسيون. راديو تروتوار كل يوم histoire، راديو تروتوار كل يوم histoire، راديو تروتوار كل يوم histoire، راديو تروتوار، راديو تروتوار، راديو تروتوار. السلام عليكم أزل فلاون ومرحبا بكم في حصتكم المهبولة واليوم غادي نحكوا على موضوع الساعة اللي هو كرة القدم، وحنايا سميناه كرة الندم باش تتفرج على مصاصين الدم كيما هادو. ما فهمنا والو، joueur clochard ويحشش ويسهر في الملاهي ويخلص في الشهر 150 مليون، illettré اسمه ما يعرفش يكتبه، وال intellectuel مسكين في الحيط مقالب les diplômes تاعو. قتلوني ما قدرتش نعيش معاهم هاد. ويعطيه بكري كانوا يلعبوا من قلبهم اللعابه ويشمخوا التريكو وما كانوش دراهم، كانت la bonne gestion، وكان le président تاع le club من يلحق la fin d'année يفرح ب les titres اللي جابهم. تحية خالصة لقاسم بن شرب. لا لا ولا ماني عجان. شوف غادي كلمة نقولها لك، نعقد لك عقده ونحلها لك، كاينه منها ولا ما كاينش؟ كاينه منها. قلت لك الهم وما تخطي الدم وفي الحريره كالي السم، كاينه منها ولا ما كاينش؟ كاينه. دايرين لك مديره في الطريق الكبيرة وكاليها في الحريره، كاينه منها؟ كاينه منها. ندبر عليك، اشري صباط foot وكل الحوت السيمانة جاية تمركي but، كاينه منها؟ كاينه. امشي وتزعبل، عدوك يهبل وحياتك تسهل، ويلي تلعب toujours مقفل، كاينه منها ولا ما كاينش؟ كاينه منها. صاحب باباي ودير كيفو la taille وتلف له الراي، كاينه منها ولا ما كاينش؟ كاينه. قول لي في وقت الداره الجواله الحابسين ولاو شهاره والعود بدلوه بالحماره، كاينه منها ولا ما كاينش؟ كاينه. راح روراوه وحكموها اصحاب الصفاره والمدرب اللي يجيبوه شارب حليب الحماره، كاينه منها ولا ما كاينش؟ كاينه منها. السبع طاحوا سنية والشادي يضحك عليه والفريق الوطني اللي يجي قيديه، كاينه منها ولا ما كاينش؟ كاينه منها. نعطيك دوات وانا شفاك، حليب الزرزوميه ونيف الفيل كلهم في الليل، زيت النمل وقرون النحلة وبعر الدود وزق القنفود، زبود الشمعة كلهم كل جمعه، فرخهم في سنانك ونايف في عمامك، ودير البالون قدامك تريح في عامك. يا ايها المشعوذ انت وما ربحتش على روحك بيت ربع لنا. يقولون الزمان ولد الحمار لا تربيه ولا تدهلو زنودو، الصك والعط فيه هذيك هي عادة جدودو، صح ولا راني غلط؟ en général جوارات تاع l'Algérie من يكونوا فقراء وجيوبهم خاويين يكونوا كيما هكا. راني متمني نخرج joueur كبير نوصل حتى الفريق الوطني ان شاء الله، تعطيني الثبات بجاه الحبيب المصطفى يا ربي توفقني. راني متمني نكون un grand joueur يا ربي وفيلي. ومين يولي يدي 150 مليون في الشهر شو كيولي؟ انا وانا يا من ولي النفاق بكل معايير هذا، وفرعون يلعبوا بوكر في جهنم، و la majorité تاع الجوارات على l'Algérie يتبعوا الجنس اللطيف، عليها ما نجحوش bang bang. شوف ولدي تسنت، يعني جبنا لك ال contrat، كاع الشروط تاع ال contrat راهم محطوطين هنا ولدي. ال programme تاع l'entraînement تاعك تتريني الصباح شيه، الوقت تاع الفطور ولدي، même الطبيب عندك خطتين ولا ثلاثة في السيمانة يفوت عليك ولدي. قرا ال contrat ولدي. شو قلت لي؟ قرا وسني ولدي ال contrat تاعك. هذه ولا هذه؟ حيرني ذي الجيل وما شافت عيني، دوخني شباب ضارب الحردة، غايس عقلو بعيد وجاد حمني. هذا تدي يلعب في l'équipe nationale عليها روراوه جاب les immigrés تاع ربك روراوه. درنا معاك حاله في ام درمان من هذا المنبر، تحياتنا ليك سي روراوه. مسكين ال supporter محروق في السمش وينضرب باش يدخل للصطاد على جال واحد كيما هذا. اعطيني كابوس. بكري كرة القدم كانوا يحترموا المدرب، والمدرب كان مدرب بمعنى الكلمة، ماشي كيما تاع دروك اللي شارين les diplômes scannés. يا جماعة كوكم رجال وشبخوا تريكو، العبوا قلب، العب قلب. حنا الجزائريين من بكري معروفين بالبوله، حنا يلغونا البريزيل تاع l'Afrique. هيا زينوا رواحكم، ودروك تبدل الزمان وشوف المدرب كي ولات قيمته مع الجواره. يا اخي قلت لكم بعد نعاود، انا عاود بوكم ها قادروا لنا شوية، انا كنت ديروا هاك على. بكري كانت la discipline، وراها la discipline والاخلاق دروك وراها. ادير تاع entraîneur كيف بغيتيش تليفوني؟ هيا هادر معاه، هادر معاه، هادي حقار. بكري joueur مين كان يلعب يعطى شويرو عند la touche، يعطوه الماء، دروك شوشه ولاو يعطوه. راهم شايفينها مليحة الشاشة مختار الواعر طلع لك ال moral مليحة ولدي، الله يعطيك الصحة. شوف شوف يليق لهيك تقدر ت concentrer غاية l'adversaire كي يجيك روح على la droite، هاك عمر راسك شوية، هاك راكم شاشة راكم جايبينها مليحة مليحة مليحة، زين روحك. مدرب تاع ملاهي صاحبي، عمر راسك وخوي كرعيك. تما هكا راكم تقصروا على supporters وراكم تقصروا على الشبيبة والرياضة. يا وزير ها شوف لنا الحل بن عمي، يديروا contrôle، هاو غير يجي يصدم في البوله هذه ولا. وكاين بعض اللاعبين ديب ولابس قش يبيعوا les matchs sans pitié، عليها ولا العنف في الملاعب وقتيله والدبزه والمشاكل. روح عاون صحابك، عاون صحابك، انا خاسر مالك. راك خاسر 2-0، ندير لك l'affaire ربحك 3 marquer ضد goaler. شا قلت نديروا l'affaire انا وياك؟ السومه شحال؟ عطيني 100. لا شو نعطيك 80 معاها ميغامبيري، معاها لوتيرا في العيون في برد الحال. ميغان متوالا؟ واه فاريا دوك ندبر راسي انا في ال terrain. روح marquer goal. OK OK. On a gagné، on a gagné، on a gagné. هيا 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 روح marquer goal ك، روح marquer goal ك. والله ما يطلع ال foot في الجزائر كاع غشاشه، ما كاش واحد sérieux، sauf الا جبتو les immigrés يلعبوا واه بالك l'équipe nationale تطلع ولا. بصح الا قعدنا بهذه العقلية ما كاش ال football في لا. والمصيبة الكبيرة والطامه اللي قعدت محيره العلماء هي les managers تاع l'Algérie. Les managers في الخارج عنده niveau تاع قرايه، يقرا ال management، يروح l'école، يدير des formations، يدير des recherches، يقرا التنمية البشرية، يقرا la psychologie. هنا ال manager لك les étapes تاعها كي دايرين. صاحبي نعم، راك grand parleur هنا في ال marché. والله راك مشيوع، normalement يعطوك prime. والله قالوها لي وما امنتش عليها. انا نزيد نقولها لك انايا وكمل وربي معاك ان شاء الله. بارك الله فيك. هيا بطاطا طوماطيش، هيا قصبور. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا خويا، كيف راك حبيبي؟ ça va لاباس؟ راك مليح؟ انت بلاصتك ماشي هنا، انت بلاصتك تعرف تدور خويا، انت لسانك خويا هو اللي يجيب لك دراهم. ولا لا بصح انت بلاصتك ماشي في ال marché هنا. انت خدمتك manager، تبيع الجواله وتشريهم. شي هذه manager مانيش ما نعرفش هذه manager يا ولد. manager يعني كيما تبسنس في الواطه تبسنس في البني ادم، بنادم ما يسوى والو تيولي يسوى مليار. صافي الدراهم راهي في كرة القدم في البوله. راهم يبزبزو فاني يبزبزو في العباد ثاني يا ولدي. انا مانيش قاري على هذا الشيء ولد عمي، انا تاع بحيرة وتاع بطاطا وبصله وخلاص، انا ما نعرف. المهم انا ال numéro عندك. وانا عندي ال numéro تاعك. نستحقك كاش حاجة الغالي في التليفون. عيط لك سما تجي عليك manager سما تريقني تتهلا. دبر راسك. هيا ربي يحفظك. هيا الحار، هيا فلفله، هيا خيار. خضار يولي manager، وزيد حاجة يحل بيرو ويجيب سكرتير بومبا. اليكم المشهد. انا un grand manager، غادي تنجح معايا وتولي un grand joueur وتضرب بالدراهم بالشكاره. انا الحاجة اللي راه محيرتني زعما ما تزعفش. لا لا ما نزعفش ما نزعفش. نتوما les managers في l'Algérie قاريين دايرين formation، طاشاو كلمة manager ولا غير راكم زادمين؟ انا مخي راه خامج من القراية، عندي الدكتوراه في كره القدم. صح اسمح لي، avec tous mes respects اللي تاع الدكتوراه في كره القدم كاع ما كاش منها. تا يا ولد حوتي ملي نعقلك تبيع الخضرة في ال marché. همالي هكذا ولينا في المايو، سما هكذا راك طيح بيا. الا حاشا ولله، بصح ولد عمي قتلتونا بالزوخ. تاك تقول بلي راني قاري، اكتب لي شو اسمك بالفرنسي. ها كيفاش اسمي؟ عيريني معليش، يبسيني معليش، سيفيني معليش، بدليني لا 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 ما نبيش. عيب وعار، خرجوا العود من la course وجابوا الحمار. حاشا الحمار، الحمار جايب حجه. واللاعب في الجزائر تاع الدواوير حياته مرمده مسكين، parce que البوله زهر. بصح غير في الجزائر كون تروح للخارج تلعب sérieux تنجح. وال joueur الا ما عطاتهاش الكره هو يولي كره، ويبداو يكركروا فيه les présidents les dirigeants كيما هذا. عبد الله هذا ال joueur مليح 10 نحتاجوه في l'équipe شاشره. لا بصح تعاونوا عليه، هذا لازم دروك يسيني ال contrat تاعو، هضره قليله. هو لازم تعاونوا عليه. هاي والله عبد الله. السلام عليكم. سلام. كيف داير خويا؟ قلت لكم اش قد جو عندي دروك عاودتوا وليتوا عندي. تفاهمنا ماش بين سني بين سني يا خويا ما نسنيش. معليش انت 10 نحتاجوك في l'équipe لازم تسنينا اليوم. نسقسيك بس حتى انا عارفه بلي entraîneur وهذا président. انت شكون؟ انا ال manager تاع الفريق. انت manager؟ انا اللي غادي négocier معاك وتسيني معايا contrat. انت هذا كان يبيع خضرة manager. واه كنت نبيع خضرة. مرضى عليها ال football تاع l'Algérie هبط. الله يرحم بابك. الله غير رانا مخصوصين في 10 يا خويا. خاصنا milieu terrain. عندكم دراهم؟ كاين دراهم؟ كاين دراهم كاين. كاين سوارده كاين. او الرئيس انا يدبر راسو الرئيس. كيف تقول لي بلي la subvention مازال ما دخلتش؟ غادي نعطيك على 20 jours. 20 jours؟ لا انا ندي كاش خويا. لا 20 jours يخرج. اصبر علينا 20 يوم برك، اصبر علينا غير 20 يوم برك. انت راك تحوس تخدم تقضي صوالحك. انا ثاني عندي intérêt، ثاني انا joueur تاع بولا وصاحبي انا joueur تاع بولا carrière صغير 4 3 يدمروك خويا. تولي قاعد تولي تطلب في الجمعيات. اصبر علينا 20 jours. حنا على جال les médailles هادو جينا عندك باش تسيني معنا 10. على بالي justement. على بالي تلعب. انا غادي نسيني معاكم. على بالي تلعب. بصح عندكم كلمة تاع 20 jours. 20 jours 20 jours راني هنا. سلم على اليد. c'est bon. سلم سلم. هيا سني هنا تشوف. 20 jours جماعة. 20 jours 20 jours. طيب على بركة الله. حشيه جيت ربي يحفظك. يا روح روح الله يسهل لك. السلام عليكم. جزائر يا ما جزائر يا ما. هذا ماشي جابوا به 20 jours، جابوا به 20 semaines، وكل يوم يقولوا له غدوه، سيمانه جاية، نهار يدمر نهار، عن قريب. les mots هادو كاع سمعهم عن قريب، خضرة جاية، سيمانه جاية، la prochaine fois، هادو كاع les mots دخلوا له في راسه. تيجيبوا به la fin تاع ال championnat، من بعد يديروا la méthode تاع كريستينا اغيريرا، يبلعوا التليفونات ويبداو يتخزنوا، وال joueur مسكين من القهوة للقهوة باش يحوس عليهم. انا مليح خضرة هذه. الديوبه راهم هنا ونحوس عليكم partout. هما اللي خسرتوا كرة القدم في البلاد. لازم نلعبوا على section. والله ما حق عليكم، والله لا عيب عليكم. نجري موراكم كي الكلب باش تعطوني دراهمي. يا خويا راك في قهوة، احترم نفسك شوية، الناس كاع راهي تلاحظ فينا. هذا ما يستحقش، يغدا يوسعني. صح، دروك لعبتني la phase تاع ال championnat ودرت لي زنزلة، والله ما تحشم كاع. النهار الاول كي كنا نجو عندك كنت تبغل علينا وتقول لي باللي انت خطار، اما اللي درك نوري لك les managers كي دايرين براس ما تدي 4 دورو. نهار جيت لعندك قلت لي بوس لي يديا، هما بلا امك ما تدي دورو حتى تبوس لي اليوم رجلي. سلم على ديالك. سلم عليك. سلم عليك. سلم عليك. سلم على الرجلين، هذه الظاهرة عندنا غير حنا made in Algeria. على بها ال joueur من يكبر شوية ينسوه ويولي فقير، يولوا يديروا له تكريمات باش يلموا له شوية دراهم. مساكين الجواره في الجزائر ما عندهمش مستقبل بعد كرة القدم، carrière تاع البولا صغير بزاف على بالكم، غير 3 سنين ولا 4، قادر غير عام تتبليسه وقعد في البلاصة. عندك الصح، دروك غادي نبدلوا شوية ال discours ونروحوا عند les entraîneurs. انا président engager des entraîneurs لحاسه خويا، يلعبوا غير ولد فلان وفلان، والفقراء مساكين راهم يجوا يشكولي ما بغاوش كاع يلعبوهم. باب العمي هاد الظاهرة كثر، حشموا شوية. طلع طلع زيد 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 تمام. عيط عيط شيخ. شنو قلت لي؟ عيط شيخ. دجاج تاع تريسينتي، هذا joueur هذا. زيد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كرا الشيخ رانا نترينو ولا؟ هذا ولدي شيخ. oui عطيها عطيها، سلام مع اصحابك. شيخ هذا ولدي وانا نتهلا، تلعب به 10 و chef d'équipe. حبس باش تهلا انت taxieur بوكا، ولدك قال لي taxieur تا. لا يبغى يبعد العين على روحه، انا عندي وزين تاع روينه. وزين تاع روينه؟ هذا المازوزي تاعي اللي تهلا فيه نتهلا. شحال راه يلعب dix و capitaine؟ واه capitaine d'équipe. شحال رانا نحسبوها؟ 20 مليون. 20 مليون تساعدك؟ 20 مليون بزاف. شاك بيه défenseur؟ شحال défenseur سومه؟ défenseur نحسبها لك 3 مليون numéro 2، 5 مليون 5، وفي الوسط نحسبها لك 10 مليون في الشهر. لا انا باغي ولدي الشيع وتلعبه numéro 10. numéro 10 بهذيك السومه نزيدك زوج 30 مليون. ايا الشيخ الشيخ بزاف عليكم. حتى كرة القدم ولات فيها الرشوة، اما لي ما ولاتش كرة القدم ولات كرة الندم. نعل الله الراشي والمرتشي وما بينهما. وكاين بعض المدربين يتبعوا الجنس اللطيف يا لطيف. اقتلني مالك ويعطيك. ولدها يلعب عندي. ونقول لك حاجة très belle voix، جينيفر لوبيز في la voix تاعها. با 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 اودي ما تامنش عقلك. واه شا قلت لك؟ السلام عليكم. واه توني، واه جيبها جيبها. يا ولدي الزين، نقول لك حاجة، كيما تخيلتك لقيتك. الله يسلمك، ربي يخليك. ça va شوية؟ الحمد لله très bien، وانتوما ça va؟ الدار غاية الحمد لله. بصح راني زعفانه منك بزاف، راك مخسر معايا. انا نقول لك حاجة، اللي خسر معاك انا نقصره. ما راكش تلعب لي ولدي مسكين. انت ما تعرفش تقول لي باللي امك هذه؟ تما انت كي البغل، كل ما نجيبش ما انا ما نلعبش. لا انا ماشي بغل، انا جحش مالك. خاطر الجاية نبهني. نقول لك حاجة، من la prochaine fois راك ديزو capitaine وما تزيدش تشوف كاع ال remplaçant. تبغي كاع هو يقلبها entraîneur، انا نوخر من l'entraîneur. ربي يخليك لينا ان شاء الله، ربي يخليك لينا. بصح نقول لك حاجة. oui تفضل. نعرضك soirée ان شاء الله، نتلاقوا هكا، نخرجوا هكا. نتلاقى بك؟ وعلاش؟ انا مرت راجل، ماكش تحشم. انت يا مرت راجل؟ لا ما تبكيش قلبي، لا ما تخمم في اللي صار. لا ما تبكيش قلبي، لا ما تخمم في اللي صار. شي هادي محنة الاولى واللي فرقها بكات بالدوام. والله ما فهمت واش على واش يهضر. وهذا الغلطة تاع المسؤولين، خاطر y a pas de contrôle، ما كاش les contrôles الرياضة هنا في الجزائر. في l'étranger شي يجيبوا ناس des cracks في ريسانهم باش ما يديروش فتنة، parce que l'équipe مين تولي تلعب تولي تربح، دير l'ambiance، ديروا حفلات. بصح مين تخسر شي يديروا des manifestations، يهبسوا يكسروا. الدول الاخرين شي يديروا يجيبوا ناس des intellectuels باش يقدبوا ال football، وحنا لا، حنا العكس، اللي عندها دراهم يجيبوه يقدر. لا بغى عمره ما قرا، عمره ما gestionna، ما والو. ادمر بوعزه عند قزه، وكيما هكا يخلق المرض. يجيبوا président عوج، entourage معاه يجيبها عوج، l'équipe تولي عوجه، الشعب يعوج معاها. alors كيما هكا، والقصه تاع les présidents تبدا كيما هكا. دبروا عليا، راني في واحد المحنة كبيرة تاع les impôts. قلت لك سهلة، c'est سهلة. تخلعني يا سي كريم، عن بالك انت كل شيء ساهل. les impôts تقول له ساهل normal. الله يهديك يا اخو، الدولة عن بالك راهي راكده على ودنها ولا وشنو يا اخو؟ ايه هذا يخمم marche arrière. قلت لك سهلة سهلة. ازرع اعطينا الحل. شو la majorité تاع les hommes d'affaires اللي عندهم شكاره خازين دراهم، شي يديروا؟ يخزنوا مور les impôts صاحبي، باش ب les équipes تاع البولا يلعبها président، هذاك يديره statut. اي راك تعرف بومردخ من رول. زعما راك تختار عليا باش نقبض كاش فريق تاع football. ها الهضرة شتا كيبدا يفهم. اسمح لي خويا كريم، ça veut dire انت راك حاب artiste كيما هذا يحكم فريق تاع كرة قدم باش من بعد يلقاوها الناس في الطريق والشعب يهبلوه ويسبوه ما يخلوا فيه والو. هذه هي انت راك تحوس عليها يا اخو. يا ودي انت راك fou. هو ماذا بيه يكري الفتنة والعنف في الملاعب ويعوز على ال joueur يطرطق normal. هو ما على بالش، هو يخمم في جيبه في les impôts باش ما يخلصش. الرجل المناسب في المكان غير المناسب. الرجل الغير مناسب في المكان الغير مناسب. قضي الامر، القاوها سايبه والقاوها طالقه، c'est pour ça. وزيد بزيادة من يبغوا يحاسبوهم، شوف la réaction تاع les présidents minables كي داروا. يا سيد الرئيس، هذه ديزو حنا حطيناك على راس الفريق هذا، راك ما شفت لنا والو يا اخي، اتحرك شوية. يا صاحبي راك مركتها، équipe كيما هذه كبيرة والشعب متعطش وما جبت لنا حتى titre. يا جماعة les titres راهم كاينين، انتوما ما كنتو تشوفوا. وراهم les titres هذو اللي جبتهم. هادي coupe d'Arabe، هادي شاه، هادي coupe d'Afrique، هادي كاع ما شفتوهاش coupe du monde، وهادي coupe carrée. اضحك ولات مسرح للرعيان هذه كرة الندم. والحاجة اللي محيرتني هما أصحاب الصفارة les arbitres، يبيعوا ويشروا في les matchs sans pitié، والناس تقتل في بعضها على جالهم في les tribunes. خمم شوية صاحبي، ترفد روح على رقبتك، عيب عليك ولا تحوز غير تدخل في جيبك، يجي النهار وين يخرجوها لك من جيبك ويدخلوها لك في فمك ويبلعوا لك فمك ويطردقوك. يا سيدي خلي يكون هنا هو دبر راسه بال match، c'est un grand arbitre. انا نخسر نطيح والشعب راه يهرسني برا، راني ال budget تاع l'équipe كاع كليتو. جماعة الفريق تاعكم راه في الريشة الحمراء، كي غادي نديرو؟ la prochaine fois غادي تلعبوا برا، ça veut dire هنا السومه غادي يتبدل. قول لي شحال تحسب الماتش برا؟ وشحال راك باغي تربح score؟ 2 0 3 0 5 0، شحال راك باغي؟ هو ماذا به يربح بخمسة. شحال راك تحسب بالبيت؟ في ستادكم غادي ال but نحسبها لكم ب 30 مليون، à l'extérieur غادي نحسبها ب 50 مليون، وكي نولوا حباب ونولوا تعرفني ونعرفك ماشي مشكل، ندير لك la promotion وانتم ثاني تتهلاو، كاش ما تلقاو لنا مشتريه ولا جيبوهم لنا ونتهلاو خلاص. ها بزاف، هذا سيبي فاميليا، هات الله فيه شوية. انا يا ما نعرفش نغش، كيما يقول لك من غشنا فليس منا. اصبح ربي. قالوا لنا الزمان فمي مغلوق وقلبي صندوق وربي من الفوق يخلص الحقوق، ومين نشوف لعاب عنده مقابله غدوه والشعب مسكين شاري تيكيات ومديبلاسي ومخلص من جيبه وسامح في ولاده وسامح في عائلته باش يدير هذيك l'ambiance في الصطاد ويفرح، لا ال joueur طالق روحه في الشيشة والملاهي وسهران عيب وعار يا الضربان. الرجال بكري كانوا يلعبوا ال football ويشرفوا لاعبين كبار جابوا les titres، وانتوما ما جبتوا والو، تقصروا على الناس وتقصروا على الشعب، تخلص 120 مليون وقاعد في شيشة ماشي sérieux، هذا عيب وعار. انا ما نعطيكش 120 مليون، نعطيك 120 صفعة. وين راه هذا ال président؟ شكون ذاك البغل؟ اللي تملع مع ذاك البغل. تبا لكم، ما بقات لا كرة قدم لا عشرة لا والو. قلاش على بالك بلي راني مخيطها مع l'arbitre. نربح غدوه، نربح 5-0، نربح غدوه. عيب عليك، الناس دايرة فيك ثقة وعاطينك فريق يعطوك un budget تزعق بينا. واش بيك تاكل في لحمك؟ واش بيك مقلق؟ نربح غدوه، نربح ب5 وربي كبير. يا اخي على بالك خلي les jeunes يزهاو، خليهم يزهاو. يا اخي على بالك بلي راني مخيطها مع l'arbitre. ما تقلقش يا شيخ، كي جبت لي هذا الزين غدوه نربحكم. خسرتوا لنا ال charme تاع كرة القدم، عليها l'équipe nationale ما دات titre، ما عندناش تاع entraîneur. حرام عليكم، خسرتوا كل شيء وزدتوا رحتوا للرياضة. هذه هي كرة القدم في الجزائر. والموضوع الجاي ان شاء الله غادي نحكوا على المناصرين les supporters والعنف في الملاعب، وغادي نمدوا طريحه كبيرة لهذا الموضوع الهام. التاريخ يعود الى 2500 قبل الميلاد. الصينيون هما اللي كانوا يلعبوا كرة القدم ولكن بطريقة عنيفة كيما les gladiateurs، وكانوا يلعبوا 100 واحد في السطاد. ومن بعد ب 600 عام جاو موراهم اليونانيين، ومن بعد ب 300 عام لحقوا المصريين وكانوا يلعبوا كرة القدم العنيفة في القديم. واللي مارسوها وطوروها هما les anglophones l'Angleterre، وداروا les normes تاع ال football بطريقة سليمة، طراساو les stades وداروا les barres. قول لي نزيدك، كرة القدم بدات في 1857 وبدات في المدارس تاع l'Angleterre في 1862. بداو les équipes يلعبوا بيناتهم les étudiants. في 1878 داروا arbitre بصفاره، وفي 2900 اخترعوا البينالتي ضربة الجزاء، وداروا première coupe du monde في 1930. Alors عمر راسك وخوي كرعك، نزيدك ولا لا؟ ما عليا نقول لكم غير تهلاو في رواحكم، والعدد الجاي غادي نحكوا غير على les supporters ان شاء الله، ونبغي سيبورتيرات تاع الحمري ولاد البهجة ليزما وكاع les supporters تاع l'Algérie. بصح نقول لك حاجة، داروا عفسه ولاد البهجة الله يعطيهم الصحة والله يحفظهم، عظموا الله وقالوا الله اكبر في ال terrain. صافي un grand plaisir. ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. 1 2 3 viva l'Algérie. اخر كلام، سلام، peace. سلامك زعالة.